بسم الله. السلام عليكم، صباح الخير خياتي، جمعة مباركة إن شاء الله علينا وعليكم. اليوم مع صباح ربينا بالجمعة دايما لازم ولادي وراجلي كي ينوضوا يلقاو حاجة يفطروا بها مع الصباح. واليوم كاين متتبعة تاعي طلبت مني الكروكي، نبداوه على بركة الله. عندنا 3 حبات بيض، بسم الله. نديرو 2 حبات كاملين والصفار نخليوه باش ندهنو به. Voilà. Voilà. نزيدو عليهم كاس غير ربع تاع السكر، نحركوهم مليح، ندخلو هذاك السكر مليح في البيض. اللي عندها ال fouet دير بال fouet، واللي عندها batteur ثاني تدير بال batteur. انا مانيش حابة ال batteur باش ما نديرش الحس، راهم كامل راقدين. هاوليك الخليط تاعنا، زيدوا له كاس غير ربع تاع الزيت. والزيت ندخلوها مليح، نحركوها مليح، لازم تدخل مع البيض والسكر. علاش؟ باش كي نديرو الفرينة ما يخرجلناش الزيت هذاك في العجينة في la pâte. نحركوه مليح مليح. Voilà. نديرو مبشور تاع القارص. انا هاوليك عندي القارص بشرتو درتو في ال congélateur، كي نستحق هكا برك نجبد. كاين وصفات يحبوا لازمهم القارص باش ما تشموش ريحه البيض، même ندير la vanille نحب القارص. تاخذوا هذاك القارص مليح. وكاضافه انا نحب ندير له 2 مغارف نتاع مايزينا، يعطيها واحد القرمشه روعه روعه روعه. هكا خياتي نحركوهم مليح. هاوليك الخليط اللي تحصلنا عليه. نضيف شوية تاع الفرينة، لاخاطش انا حندير la levure ومن بعد نقسمها la pâte تاعي باش ندير شوية، ندير النص ندير لها الكاكاو ونص نخليها بيضة. نديرو الخميره، والخميره تاني لازم نغربلوها باش ما يجوش هذوك les grumeaux فيها. Voilà. ندخلو هذيك الخميره في هذا الخليط ومن بعد كيما قلت لكم نقسموه باش ندير انايا زوج، ندير طبقه بالكاكاو وطبقه تكون لي بيضة. Voilà. هاوليك الخليط تاعنا نقسموه. بسم الله. Voilà. دوكا نستعمل يدي ونبداو نضيفو الفرينة تاعنا غير بشوية. بسم الله. انا ما درتش كمية كبيرة، يعني غير 2 حبات تاع البيض وواحدة بياض، واللي حبت تضاعف الكمية bien sûr تضاعفها. هاي ليك خياتي la pâte اللي تحصلنا عليها، هاي ليك نحطوها بجيه ونجيبو نخدمو la pâte تاعنا تاع الكاكاو. هنايا عندي 3 مغارف كبار تاع كاكاو، mais انا ما نديرهمش كامل. هاي ليك خياتي la pâte اللي بقات لي، درت لها كاكاو. ندخلوه مليح. Voilà، درت لها 2 مغارف كبار تاع كاكاو، رايحة حتى 3 مغارف. Voilà هكذا. ودوكا نبدا نديرلو الفرينة. بسم الله بسم الله. حبيت هذاك الكروكي الرخامي. على كل حال اللي ماهيش حابة ديروا بالكاكاو هكا ما تقسموا ما والو، دير غير الفرينة على ضربه، ما تقسمش كامل الخليط تاعها. هاي ليك العجينة ال deuxième كيفاش خرجت لنا. دوك انا ن débarrasser la table ديالي ونعاود نوليكم ان شاء الله. وليت لكم خياتي، هاي ليك بعد ما débarrassيت ال plan travail تاعي، جبت papier film فرشتو هكا. دوكا نحكم la pâte تاعي البيضاء ونفرشها هنايا. Voilà، j'espère que راهي تبان لكم. وكاين اللي يحب يدير la pâte تحت ال noire هذه تاع الكاكاو من تحت، والبيضة يديرها من داخل جوا. هذيك كل وحده كيفاش الطبقة الفوقانيه اللي تحبها تبان لها. انا راني حابة ال noir نديرو من داخل. ودوكا نبداو نروليوها. Voilà، نحكمو في les côtés منا نبداو نروليوها غير بالعقل. Voilà، نحيلو غير بالعقل. وعلاش قلنا فرشيلو هذا؟ باش ما يلصقلكش. هاوليك خياتي الكروكي تاعنا. دوكا نديرلو هذاك البيض الصفار، الحبة تاع البيض اللي قعدت لي، درت لها شوية كاكاو، نحركوه مليح. كاين اللي يدير قهوة، كاين اللي يدير شوية حليب، انا حبيت نديرلو كاكاو. Voilà، وهذيك العجينة اللي قعدت لي بيضة هاي اللي درتها des galettes صغار هكا. Voilà، هاي ليك بسم الله ندهنوها كامل. Voilà، ندهنوها كامل بهذاك الصفار تاع حبيبه بيض وشوية تاع كاكاو. Voilà، ما ننساوش يعني هاد les galettes الصغار ثاني ندهنوهم. Voilà، انا درت كمية صغيرة، قلت لكم اصلا انا غير انا والزوج ديالي نحبوا الكروكي في داري، كيف درت quantité صغيرة. جيبوا فرشيطه. ديروا لها خطوط هكا. Voilà. Voilà هادو تاني les galettes تاعنا. ديريهم يطيبوا ونعاودو نولي لكم. راني رجعت لكم حباباتي، هاوليك ال croquis تاعنا بعد ما طاب. وكلمسه اخيرة هي normalement ديري له معجون من الفوق تدهنيه باش نديروا له شوية جلجلان، mais انا comme ما عنديش المعجون باش ما عنديش المعجون، ايوا حندير له غير هكا شوية عسل خفيف خفيف برك باش pour برك يشد لي هاد الجلجلان من الفوق. حبيت نحب النكهة تاعو من الفوق. Voilà هكذا. ودوكا نقسموه، يعني راه سخونة بصح نقسموه معاكم ونشوفوا كيفاش جات النتيجة تاعو. بسم الله. يعني قلت لكم راه سخون، كيف كي يكون سخون راه يتفتت لنا. بسم الله. Voilà هاولي كيفاش جانا من داخل. هايليك هاوليك au bout complet. وهادوما les galettes كيما قلت لكم هامليك طيبين محمرين الله الله. هاوليك خياتي، ان شاء الله تجربوه وينال اعجابكم وبالصحه والهنا ان شاء الله.